أهلا بكم من جديد. في بداية عدد هذا الأسبوع نعرض لكم مشاهدينا حقيقة خيالية لكنها واقعية. ففي ولاية سيدي بالعباس رجل ستيني توحي لك بساطته ولبسه بأنه رجل عادي. في عقده الثالث أصيب عامر عبدلي بمرض غريب عانى منه ل5 سنوات كاملة قبل أن يشفيه الله ويهبه حكمة تجعله يغلق يده ليقرأ آيات بينات من القرآن الحكيم ويستغفر في أعقابها ربه قبل أن يفتحها فيتقاطر من يمينه عسلا خالصا فيه شفاء للناس. مراسلنا مصطفى مصباح وثق هذه الأعجوبة صوتا وصورة وبعث لنا بالروبورتاج التالي. عمره تجاوز العقد السادس بعامين، تقاعد من مصالح البلدية حديثا، هوايته ركوب الخيل. عمي عامر وهو في سن 30 أصيب بمرض غريب استعصى على الأطباء إيجاد له شفاء، ودام الحال على ذلك لسنوات طويلة. أنا مرت 5 سنين وقعدت مع الزوية مع الصالحين، وين طلعت لي نرقد مقابر، وين قابلتني نرقد. بعدها بدأت القصة. يداه تعصر عسلا، إنها حكمة وهبه له الله، يكفي أن يغلق يده يتلو آيات من القرآن الكريم، يستغفر بعدها ومن كفه وأصابعه يقطر العسل. حنا نطلب واحد الأسماء فما هاك تاع ربي ونقول استغفر الله الغفور الرحيم وربي يجيب الخير تاعه، يخرج الحسن وحده كيما منه مصباح هذا يقعد يخرج وحده، نحته كبيرة تجيبه تحطه وتروح. قد لا يصدق الخبر إذا بلغ مسامع الناس، فمن الصعب أن يتقبل العقل مثل هكذا مشهد، لكنه سيصبح حقيقة عندما ترى العين عسل يعصر من يد إنسان. تنقدم سنينا كي قلت له سنينا دار لي ده هكا وزاير عليها قاعده تسير بالعسل الحره، انا الجلد نتاعي شوك، خاطر هذا الكلام نتحاسبوا عليه امام الله. درنا لي دينا هكا والجماعه معنا كاع لقينا يدينا قعدت يداه دكتور بالعسل، كليت انا العسل وعاود طليت به وجهي. دار لي دي هاك حتى كون صال العسل يسيل معاه بالضبط. جيت انا لقيت يدي وعمرت في يديه هنا. هذه حكمة إلهية، ماهيش حكمة تاع سلاك ومد الدراهم وخدم الشعوذة وخدم كتوب وهذه يفوتها. هذه ربانية من عند ربي، حكمة إلهية، وليدام تاع ربي اللي بغيه يعطيه له، ماشي يعطيه من طرف. احنا نخدموا السبحان باتوا نسبحوا تصلي تبتلوا في ربي، هذه الحسابات. عسل فيه شفاء للناس من كل داء بمشيئة الله، هذا ما اكتشفه عمي عامر بعدها، ولم يبخل كل من قصده للحصول عليه وبدون مقابل ولا شروط. كاين اللي مسكين لما يكون مغبون وفيه اي حاجه سحري ياكل يدير ديك البركه في فمه تروح. جاوني شحال من خطره للدار يطبطبوا عليا يدوني، كاين اللي غايب سيمانه زوج ما نوليش للدار. حكمه ما عند ربي، كون ندي عليها 100 درهم تخسر تروح. هذه اليدام تاع ربي يعطينا ربي، مش يعطينا العبد ولا يعطينا ربي والصالحين. قبلتها وعرفت بلي هذه حكمه اعطيها له ربي، وديت العسل للدار وكليت منه شحال من يوم عسل، وندير له بالمغرف هاك عسل كيما تاع النحله، ما فيه لا طرافيك ولا حيله ولا. وعطاني شويه نتاع العسل وديته للدار وكلا والوليدات ديرت فيه النيه. وهذا النهار بالفنجال هذاك عمر لي فنجال تاع عسل، راه للان عندي في الدار، ديتها للدار كاع المراه البنات كاع كلاو منه ومازال راه باقي. لا يغادر كل من التقى دون أن يتناول ويحمل معه بركة يده التي يبقى يوفرها لكل من طرق باب بيته. كاين الناس القادرين يكون عندهم النية كما تقول مرحبا به،
مرحبا فوق الراس. أنا هنا نستقبل اللي يجي، اللي مريض بالقرزي، اللي في أي حاجة هو يوعدني ربي يجيب له الشفاء. شرط انه يدير النيه. يدير النية، يجي واضي قاضي صالحة ينوي قال لاني غادي ديك البلاصة عند فلان مقدم فلاني، مرحبا به. هي عندها كي تدخل في المحرمات منا ودير دراهم ودير ذيك تخسر تروح، يديها مولانا اللي عطاها له يديها. البعض يرى في الأمر أنه خرافات، والبعض الآخر يعتقد أنها مشاهد مفبركة، لكن الأكيد أن ما يعصره عمي عامر من يده عسل بلونه وطعمه. لبرنامج مراسلون من سيدي بالعباس، مصطفى مصباح.